كيف الحال؟ والله الحمد لله، انت كيفك؟ شو اخبارك؟ والله الحمد لله بخير. وين العجوز؟ قلتي بتدوري العجوز ولا عشفتك ولا عريتك؟ انت ما عاد بينت، غطيت غطيت. خلاص. خلاص. اهلا وسهلا بجي. ايوه، وقلتي لي وين العجوز حقي اللي قلتي بتدوريني عجوز المانية ومدري بريطانيا ومدري وهي، ولا ريعنا عينا من راعي للعجوز هذه، يمكن قد مات العجوز حقك هذه. بريطانية بريطانية، بس انت ما عاد بينت. بريطانيا، قلتي بتعيني بريطانية. كيف؟ انت ما عاد بينت. موجود. ما عاد حاكيتني. زير شو يحيى؟ يحيى. عندي حل. ايه. زوجك رفيقتي. سورية شامية، شو رأيك؟ بعت لك حمى. عم تفكر، شكلك عم تفكر بالموضوع. ايه لا لا ما بفكر، لا لا لا، انا بدي عجوز، انا بدي عجوز، عجوز اوصل لهناك نفعل لنا شهر زمان ولا اسبوع زمان وتموت. هذه عادي شباب. خلص انت شو بدك؟ انت شو بدك؟ انت شو بدك؟ ما بدك تجي لهون؟ بريطانية، انا اشتي واحدة صفرة صفرة، تعرفي كيف الصفرة؟ صفرة بريطانية. رفيقتي يعني صفرة، رفيقتي صفرة. لك خليني احكي، لك خليني احكي، بس خليني احكي. اسمعني شوي. انت رح تتزوجها بس رح تجي لهون تطلقها. كيف بتتزوجي؟ شو رأيك؟ طيب يعني اوصل هناك وعلى طول؟ لا مو على طول، هلا ما فيك هيك، على مو على كيفك، مو على كيفك يعني. هلا انت اذا شفتها رح تحبها اول شيء، ثاني شيء ايوه الدولة ما راح اخليك، ما راح تخليك يعني هيك تتزوجها. لازم يشوفوك عايشين مع بعض، بعدين ما بنتفاهم، في اثباتات. يا خبرة يقولوا شو بدك بالعجوز يا حبيبي؟ العجوز معها ثروة، ولا بتدخلني لهناك وبتموت وبتملكني حق الجنسية وحق الجواز الأحمر ومدري الأخضر وانتهى الموضوع. لكن لما أنا أتزوج واحدة من هناك شباب بصير أنا أحنب، بصير وين قوس، قوس في اليمن وقوس هناك، قوس قزح، ما أصير أخرج لا من هون ولا من هون. كيك سلامات، العجوز مروعة. لا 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 لا، ما بتزبط معك هيك. الا بتزبط. بعدين خليني احكي لك شيء، هون ما راح تتزوجك هيك على هذا الشرط وببلاش، بدك تدفع لها مبلغ كبير. لك الا في بنات قولي لي بس هاي شوفي ما احلاش، شوفي ياي ما احلى يحيى، شوفي دلعيه دلعيني عندها، شوفي ما احلى. خلص انا بدلع، انا فرجيتك. اسمعني، انا فرجيتك لرفيقتي وحبتك، خلص موافقه. لا ما بدي رفيقتك، انا بدي عجوز. في عجوز اهلا وسهلا، ما بديش، ما فيش عجوز خلاص. بده عزوج، بده عجوز مشان يجي لهون يعني، بس عن طريقها. انا بجيبه لهون. خلص رفيقتي بتجيبك، شو بك؟ انا ما بدي اياه اجيبها وبعدين بنصير لهناك، ممكن اوصل لهناك وتشوفني على الطبيعه وبعدين تتعلق فيني، ما بتفكني، بتروح للمحكمه تحاكم. يا خوفي انت تتعلق فيها، يا خوفي انت تتعلق فيها. انا اوعدك وعد، انا لو جيت ملكه جمال فيها. شوفي شوفي، انا اوعدك اني لو جاءت ملكه جمال الدول العربيه والاسلاميه والاجنبيه والاوروبيه والغربيه تجي جميله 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 تخرق الدم يمشي بعروقه وانا اشوفه، والله ما بدي بياها. هي حلفت لك اياها، ما بنظر عليها ولا بعشقها ولا بحبها ولا بتعلق حتى بالدعسه، والله ما بتعلق. لك طيب طيب، ما اختلفنا، ما فيك تيجي لهون وتطلق دغري، في حدا بده يشوفك عايش مع زوجتك، لازم تكونوا عايشين سوا ببيت واحد، وفي قوانين بدك تتبعها. اها، يعني في شروط من الحكومة. طبعا. أكيد. عيوني بحبك كان في فيني شروط خلقني ربك. يحيى، في شروط.